بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو premier levé de malade, c'est-à-dire أول مرة نوقفوا فيها المريض من السرير بعد عملية جراحية أو أيامات قضاها في المستشفى وهو راقد على السرير. كيفاش بعد المدة الزمنية الطويلة التي قضاها المريض فوق السرير كيفاش نوقفوا المريض من فوق السرير وباش نقعدوه ونمشوه اوتوماتيكمون. درك الدرس هذا رايح نقدمه بطريقتي الخاصه. اول حاجه جينيرالمون لي زوبيري تلقيهم راقدين بوندون 3 ولا 4 شهور ولا سمانه هما راقدين في الليل تاعهم وما وقفوش خلص، او لي زوبيري ستادير فيسيرال ولا اورثوبيديك ولا دي مالاد يكونوا عندهم دي مالادي ميديكال اوسي تلقيه راقد بالسمانه او اكثر، ومن بعد رايحين نوقفوه من السرير. بيان سور الوقفه الاولى رايحين مانيش نوقفوه ديريكتومون من السرير، رانا كنوقفوه من السرير ديريكتومون ميم افيك بريسكريبسيون ميديكال. بيان سور لو ليفي دو مالاد intervient après décision médicale. سي لو ميديسان هو اللي يقول لنا وقفوا من السرير. رايحين نعدوا له بار ايتاب، نوقفوه بار ايتاب، مش رايحين ديريكتومون من كراكد نوقفوه ديريكتومون على رجليه ونمشوه ديريكتومون. راهو رايح مع الوقفه ديريكتومون رايح يطيح لينا يدوخ لينا ولا يعد لنا كارثه. دونك رايح ديزيتاب رايحين نعدو عليها درك ونفهموكم فيها للطلبه كيفاش برومي ليفي دو مالاد سوا اوبيري ولا ماهوش اوبيري. انسان راقد مده زمنيه طويله في السرير كيفاش رايحين نوقفوه، كيفاش رايحين نمشوه وكيفاش رايحين نقعدوه. لانديكاسيون كاين لهنا كيما راهو مكتوب هنا امامنا. لانديكاسيون تاع le lever du malade bien sûr après prescription médicale. لازم لو ميديان هو اللي يقول لنا وقفوا المريض. لانديكاسيون ليفي بريكوس، كاين زوز، كاين ليفي بريكوس وليفي تارديف. ليفي بريكوس يعني واحد يعمل العمليه بسيطه جينيرالمون ولا يعد انسان كوب يدخل لوبيتال ويخرج بعدها بساعات. وكاين ترديب لو ليفي ترديب اللي راهو هنا كونفاليسونس يعني التماثل الشفاء، انسان اللي راح يرقد في المستشفى مده زمنيه طويله، مثلا عمليه جراحيه كيما بروستات تكتوميز ولا يعني العمليه جراحيه كبيره وراح يطوح في المستشفى. في الحاله هذه عندنا طرق درك نعطوها لكم فهموكم كيفاش رايحين نعطوا الطرق هذم ونحترموا الطرق هذم باش ما تجرش لنا كوارث المريض. Prostatectomie consiste à une ablation chirurgicale du prostate. C'est l'ablation de prostate, généralement c'est une maladie masculine. Prostate participe, le rôle de prostate participe à la production du liquide séminal qui consiste l'essentiel du sperme. C'est une glande. Le matériel pour la préparation du lever de malade. Le matériel واش رايحين toujours à côté du malade نلقوا fauteuil ou une chaise confortable, c'est-à-dire كرسي confortable ولا fauteuil confortable garni d'une couverture, bien sûr في couverture ou des alaises en toile et des oreillers ou مخاد nécessaire pour habiller le malade ou le nécessaire الحوايج باش نلبسوا المريض، خاطر المريض بعد العمليه اوتوماتيكمون راهو تحت الدراوات ولا تحت الدرا اللي سو لي درا نتاعو الكوفرتور اللي نو. دونك احنا لازمنا نلبسوا المريض واحد العروب هكا وما الاحترام له بور ريسبكتي لا بيدور تاع لو مالاد. بيان سور لهنا كاين لا روب دو شامبر لابسوها لوبيري هذا ولا المريض اللي قضى الايامات هذيك كي نجو نقعدو في لاشيز فوتاي او اون شيز كونفورتابل. دو بونتوفل بيان سور لبسوه البونتوفل تاعو بونتوف ولا كيما نقولوا الحاجه يلبسها في رجليه.
coussin ou un petit tambour à mettre sous les pieds. Bien sûr نعدو حاجة باش يحط فيها رجليه في لاشيز. بيان سور الفوتاي ممكن يكون عالي على رجليه تبقى محطوطة الفوق، دونك رايحين نعدو تحت رجليه ان بتي كوسان ولا ان بتي طنبور ا ميتر سو لي بي بور كو لو مالاد رايح يستريح ويقعد في الفوتاي اليز. لي درا بيان سور نعدو لو درا لي ديزاليز، لي زاليز جينيرالمون نعدو تحت منه، وكوربي اليج نعدو كوربي اليج سال بور لا ريفيكسيون دو لي، باسكو لو طون لي المالاد نحطوه في الفوتاي هذا باش يستريح ولا لا شاز كونفورتابل، رايحين نبروفيتو لي زانفيرمي بروفيتو يعدو لا ريفيكسيون دو لي، ستادير يبدلو الدروات تاع سرير المريض le lit de malade, il y a la réfection du lit, les draps, le couverture, les oreilles, كل شيء comme ça. بعد ما يقعد المريض في الفوتاي ويرتاح وكذا يرجعوا لبلاصتو ويرجع لبلاصتو يلقاها نظيفة. بيان سور لهنا قلنا اميتر سو لي بي ان كوسان ولا ان بتي طنبور، لي درا لي زاليز، لو كورباي الانج. بيان سور عندنا كورباي الانج باش نحطو فيها لي لانج هذوك مسال pour la réfection du lit. Nécessaire de surveillance. Bien sûr نحنا قبل ما نهزو المريض ونقعدوه في الفوتاي هذا ولا نقعدوه في لاشيز كونفورتابل، وموا تكون عندنا ساعة افيك تروتوز بالرقاص تاعها ولا على وطونسيومتر ستيتوسكوب ولا بورتابل افيك كرونومتر، وموا نشوفوا له نبضات القلب لو بون تاعو ولا طونسيون ارتيريال، سادير ممكن لا طونسيون تاعو ارتيريال هابطة، ممكن لو بون تاعو هابط، ممكن طالع. دونك نشوفوا ليطا دو سونتي تاعو لي كونستونت لي بارامتر فيتو اللي قريناهم في الدرس الماضي اسك راهم مليح ولا كي نلقوا لي بارامتر فيتو نتاعو مليح. في الحاله هذه لا تكنيك ان اوميتر لو فوتاي بري دو مالاد، نقدموا الفوتاي قريب للسرير المريض، déposer l'oreiller, bien sûr, نعدلو les oreillers, نعدلو المخاد، prendre le pouls du malade et sa tension artérielle, bien sûr, رايحين نقيسوا نبضات القلب و la tension artérielle du malade، asseoir le malade au bord du lit. قبل ما نهزوا لو مالاد ويقعد في لاشيز ولا الفوتاي هذا، يقعد au bord du lit، يقعد au bord du lit، c'est-à-dire على حافة السرير، ولي جامب بوندونت رجليه هابطين على حافة السرير، et lui mettre sa robe de chambre ونلبسوه لا روب دو شامبر، ماتر لو بونتوفل نلبسوه لو بونتوفل نتاعو وربروندو لو بو، نزيدو نعاودو نقيسو لو بو نبضات القلب ولا طونسيون ارتيريال باش نشوفو الحالة تاع المريض تسمح له باش يقعد في الفوتاي ولا شاز كونفورتابل ولا نرجعوه يرقد في السرير تاعو. بارابور à la première mesure l'accélération ou diminution en cas نلقو accélération ولا diminution de pouls نرجعوه يرقد في سريره. اون كا ثاني حالة أخرى نلقو عنده دي فيرتيج داخل المريض يرجع يرقد في سريره ريكوشي في اللي تاعو، ولا نشوفوا الوجه نتاعو مثلا شوفي لو فاسي تاعو نشوفوا الوجه نتاعو صفار ولا زراق ولا كذا، كيف لازم يرجع للسرير تاعو بور ريكوشي. هذوما الحالات. Porter le malade en s'aidant éventuellement d'une autre personne. Généralement, en cas تكون الحالة تاعو ملاحة المريض ولا طونسيون تاعو ملاحة ونبضات القلب تاعو ملاحة وعدلنا له لا روب هذيك دو شامبر والبونتوفل تاعو وشفناه مليح وجهه مليح كلش مليح، راح يقعد مدة زمنية كما نقولوا يقعد اون دوميور ولا 20 مينوت على حافة السرير، ثم نحكمو بالعقل نقعدو في لاشيز الفوتاي كي اكوتي بري دو لي او قريب للسرير ولا في شاز كونفورتابل. اون كا يكون الحيطان تاعو ملاحة لي كونستون تاعو ملاحة وقعد في لاشيز وكذا، اون بو لهنا في الحالة هذه porter le malade en s'aidant éventuellement d'une autre personne, c'est-à-dire
نستنجدوا بشخص اخر باش يعاوننا انستالي دون لو فوتاي بروندر لو مالاد بار لا تاي اي سو لي كويس. كيفاش رايحين نهزوا المريض هنا؟ رايحين نهزوا المريض سيتادير واحد يحكم لي كويس تاعو غوش مثلا، ويحكم ليبول تاعو، والاخر يحكم كوتي الاخر، ونحطوه سور لو فوتاي ولا في la chaise confortable. Du passer un bras sur l'épaule de la personne. Bien sûr, on va passer le bras sur l'épaule de personne que le porter. Mettre une couverture sur ses genoux. نغطوا les genoux تاعو ورجليه بكوفرتور. سي سيلا سافير اوتيل، يعني كان هذا يتضح انه مفيد. ريفير لو لي تو سيرفي لو مالاد. بيان سور اون فا سيرفي لو مالاد، رايحين نراقبوا ونلاحظوا المريض اسك دار عليه الحال ولا المريض راه مليح. كان لقيناه مليح نخلوه في الحاله هذه راه مليحه. لو برومي لوفي نو دوا با ديباسي 10 مينوت. اول مره كي المريض نقعدوا على حافه السرير او في لا شيز كونفورتابل ولا الفوتاي، il dépasse pas 10 minutes، 10 دقائق فيها البركه. cette durée sera progressivement prolongée. المده هذه رايحين بالعقل من كانت 10 دقائق تولي 15 دقيقه المره القادمه، ومن بعد 20 دقيقه، ومن بعد نص ساعه، ومن بعد ساعه، ومن بعد شاك 2 زور، شاك 3 زور، ومن بعد يرجع عادي. لورسك لو مالاد بو مارشي، كيكون المريض يقدر على المشي ابري لافوار ليسي، ستادير بعد ما خليناه، بعد ما قعد على حافه السرير وقعد في الفوتاي ولا شيز والبو مارشي. في الحالة هذه اسي 1 مينوت سور لو بورد دو لي، يقعد سور لو بورد دو لي او موان دقيقة. لو يماتر سور لو بونتوفل، نلبسو لو بونتوفل تاعو، لو ماتر سور لو سي بي، سي تونير ديرير لوي، نوقفو وراه المريض اليد اون ميتون لي برا سو لي زيسيل، تحت الابط نتاع المريض، نوقفو ورا المريض ونحطو ايدينا تحت الابط نتاع المريض pour le soutenir et l'empêcher de glisser، باش ما نخليش يطيح. نوقفوا وراه ونحكموه تحت الابط نتاعو بيدينا، ونخلوه يمشي خطوات باش نشوفوه اسك يقدر يمشي، يدوخ ما يدوخش، يجليسي ما يجليسيش. الفو لوي فير الور كيلكو با بوي لاسوار، نمشوه شويه ومن بعد نقعدوه في الفوتاي، مش رايحين نمشوه اون لونغ تراجي. لا رومارك نعدلو لهنا الملاحظة الأولى لي زوبيري دو لابدومين، الناس اللي شاقين على البطن تاعهم، سادير لا شيروجي فيسيرال، دوفون تيتر بوندي جينيرالمون، نعدلو لهم اون بوند جينيرالمون الاستيك، فوالا اون بوند الاستيك على الابدومين تاعهم، ونعدلو لهم لا مارش نورمال. Il faut prévoir une canne, c'est-à-dire قصب ou des béquilles ولا عكاز pour les malades opérés على العمليات الجراحية نتاع العظام والأورثوبيدي. هذوما وبيان سور في لي مارش هذوما، في الحالات تاع لي مارش كلها هذوما سو بريسكريبسيون ميديكال، سي لو ميدسان هو اللي يكتب لنا يقول لنا المالاد il peut marcher ولا il peut pas marcher ولا يبقى في سريره. Sur les deux membres inférieurs. Enfin, pour les personnes traitées pour une phlébite ou des varices ou un bandage, bien sûr, les chacun a les varices, les phlébites, à leur généralement, on a un bandage ou jambes peut s'avérer nécessaire. هذوما الحالات جينيرالمون اللي رانا انا النصيحه اللي راح نمدها درك للطلبه. النصيحه الاولى انه المريض بعد العمليه الجراحيه راهو رايح يرقد 24 ساعه، 48 ساعه، ساعه 72 ساعه، وساعه اكثر سمانه وهو راقد. احنا واش رايحين نعدلو؟ نحن نخافوا على لي زيسكار، رايحين نعدلو لو شونجمون دو بوزيسيون après la prescription de médecin bien sûr ولا المطلع الترناتيف كانت عنده pour éviter les escarres. هذه وحده. ثاني حاجه من بعد كي نجو نمشوه نوقفوه، مش رايحين نوقفوه سوبيتمون نمشوه سوبيتمون، لا، رايحين نقعدوه على حافه السرير لمده 10 دقائق 15 دقائق،
ونقعدوه شويه ونعملوا شويه دو موفمون بالعقل، ويقعد بالعقل ويقعد بالعقل، ونقعدوه في الفوتاي ولا شيز كونفورتابل. ومن بعد خلاص كي نشوفوه مليح ولا طونسيون مليحه ولو نبضات القلب باهي وكذا، في الحاله وجهه مليح وما داخش والحاله تاعو مليحه، في الحاله هذه رايحين نمشوه. بصح كي نمشوه رايحين احنا اللي نحكموه تحت لي بطن تاعو، ولا يحكموه دو زانفيرمي، واحد منا ونمشوه في الكولوار على هذا باش ما يدوخش لينا ولا يطيح لينا ولا يجرح حد لا قدر الله. هذا هو الدرس اليوم لو ليفي دو مالاد جينيرالمون. نتمنى ان ينال اعجابكم. لا تنسونا بالجيم والكومنتير واشتراكاتكم، ونشكر الناس اللي راهم يدعموا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.